عسلامة ومرحبا بكم. تو باش نكملو نخدمو على البروجي نتاعنا. دونك عندنا الباج برينسيبال اللي هي عملنا فيها الهيدر والفوتر والكونتينر. باش نعملو في الباج هذيا ان تكست بالكبير وفيه معاه دو بوتون تاع كونيكسيون و بوتون تاع انسكريبسيون. لي بوتون بيان سور جينيرالمون نخدموهم بال input type button ولا type submit ولا حاجة كيما هكا. مي اوسي مع jQuery موبيل نجمو نعملو دي بوتون افيك لي باليز A اللي هما لي باليز ديدي بور لي ليان. باهي جوست باش نزيدو حاجة كيما نحنا عندنا في الباج ديفيزيون داتا رو الهيدر و ديفيزيون داتا رو الفوتر، عندنا زادا اون ديفيزيون في الوسط اللي هي الداتا رو نتاعها يكون مين. هذيك كيفاش نعملوها؟ باش نكتبو ديف رول، مش داتا رول بقى، رول هو مين، ونزيدوها كلاس اللي هي UI content. لهنا باش نعملو الفراز اللي قلنا عليها اللي هي باغ اكزومبل سكرو اشا سكرو باراغراف. باش نكتبو باغ اكزومبل bienvenue au portail du MOOC، bienvenue au portail du MOOC. نرجعو للستر c'est-à-dire la valise BR. Votre source de savoir. نقطة واضح. باهي توا باش نزيدو لي دو بوتون تاعنا. قلنا لي دو بوتون باش نعملوهم بالA هاشتاج. باش نعمل باليز A باش نكتب فيها باغ اكزومبل سو كونيكتي. عندي باليز أخرى s'inscrire. نشوفو l'exécution تاعنا توا شنو باش تعطينا. نجيو كوموند كوردوفا emulate اندرويد كيما العادة. شوفوا l'exécution. Voilà. Bienvenue au portail du MOOC, votre source de savoir. عندي se connecter ou s'inscrire. هنا ce sont deux liens basiques. راح نشردهم comme étant deux boutons. كيفاش؟ لازمنا نابليكيو عليهم des styles. Bien sûr via l'attribut classe. Donc باش نجيو نكتبو بالنسبة للبوتون se connecter. عندنا des classes prédéfinies من jQuery اللي هما par exemple pour définir une balise A comme étant un bouton, on a la classe UI btn. On a la classe UI corner. هذا مش نحكيو عليهم وتنجموا تزيدوا تلقاهم في الدوكيومنتاسيون bien sûr. UI corner all. هذه يعني البوردور في الاكوان باش تكون هكا اروندي شوي. عندنا UI باهي نحطو عندنا UI نحبو نزيدو ايكون للبوتون تاعنا UI icon bon se connecter باش نعطيوها تشيك par exemple كتيك البوتون الايكون تيك. نحبوها على اليمين ولا على اليسار بيان سور لازمنا نزيدو UI btn
ايكون يمين ولا يسار؟ باش نقولوا اليسار left. enregistré. نشوفوا l'exécution لهنا كامل. Donc on نشوفوا la compilation et l'installation elle est rapide quand même. Donc voilà. ولا هذا عندنا عبارة بوطون، هذا مازال ليان، ولهنا هما موجودين تحت بعضهم باغ ديفو. انا نحب لي دو بوطون يكونوا بجنب بعضهم. كي نحب يكونوا بجنب بعضهم نزيد اون اوتر كلاس اللي هي UI بتيان inline. UI بتيان inline يعني هذه باش تكون sur la même ligne هي والبوطون اللي بعدها. bien sûr زاد je dois définir la même chose بالنسبة البوطون الثاني. دونك باش نعطيه نفس الشيء UI نعاود نكتبه UI بتيان UI corner R، لكن هنا مش نخليو check سانسكرير، باش نعطيوها UI icon edit comme un stylo toujours à gauche. donc UI btn icon left ou UI btn inline. On teste maintenant. نشوفوا qu'est-ce que ça va donner. Voilà. donc هنا ولاو عندي les deux boutons sur la même ligne. واحدة عندها check واحدة عندها l'edit. bien sûr لهنا عندي une multitude d'icônes اللي نجمو نلقاوهم في الدوكيومنتاسيون نتاع jQuery mobile. par exemple لهنا نجيو نشوفوا API documentation icons. au niveau des icônes هنا عندنا la liste des icônes. عندنا الاكشن الاليرت الرو البارز باش نستعملوا منهم برشا. باهي نرجعوا للابليكاسيون تاعنا. توا عندي les deux bien sûr boutons هذوما. l'inscription ou s'inscrire تهزنا à une autre page اللي هي فيها الفورمulaire d'inscription، و se connecter تحلي pop up فيها login mot de passe والبouton de connexion Z. باهي donc je vais commencer par la page d'inscription. la page d'inscription كيفاش؟ باش تكون في باج اخرى ابار، يعني باش تكون في ديفيزيون اخرى اللي عندها داتا رو بيج كيما هذه. وانا ديجا حضرنا الباج لهنا داتا رو بيج اي دي باج انسكريبسيون. انا كيفاش باش نمشي للباج هذه avant de commencer à remplir le formulaire ونشوفوا les différents types d'input ainsi de suite. كيفاش باش نمشي لهنا؟ on va naviguer avec ce qu'on appelle le lien interne. les balises A ce sont dédiées pour établir des liens من page à page. لكن أنا هنا اللien نتاعي c'est interne, c'est au niveau de la même page. donc كيفاش نكتبو؟ باش نكتبو A s'inscrire href égale لهنا الhref نحطو الايدي نتاع الديفيزيون. يعني كي ننزل انا على سانسكريت في هزني الديفيزيون اللي عندها الايدي باج انسكريبسيون. دونك باش نكتب هنا نكتب دياز باج انسكريبسيون. كي نكتب دياز باج انسكريبسيون يعني باش يهزني للباج اللي هي الايدي نتاعها باج انسكريبسيون. enregistre ونجرب عاود.
يعني normalement طريقة كي ننزل على s'inscrire باش يفيشي لي la deuxième page. On teste. S'inscrire, voilà la deuxième page. هزني عبارة للpage جديدة. Donc, pour le moment, je m'arrête là. On chauffe la partie des composants graphiques ou les inputs de formulaire. Je fais la partie G. Merci.